يا هلا والله يابا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ يوم جديد وفيديو جديد. لا تنسونا من ال like، الما مشترك بالقناة يشترك، ما بقى لنا شي 55 K. حط لنا like ببداية الفيديو، والما مشترك بالقناة خليه يشترك، وخلينا نبدا وياكم الفيديو. طبعا ماي قاضي مالت الحمام حلو، فيراد لهن تتريسه. بعد انا وين اصعد لهن الظهر؟ ما اصعد لهن، فلازم نترسهن الصبح. هاي الثاني هم قاضية، ثلاثة قاضيات. ثلاثة قاضيات. نطلع الطيور، يلا. يلا يلا يلا، برا برا برا. يلا برا، منا منا منا، بابش كبره. يلا هسه هذا مو فاهي، هاي نطلعها نترسها، خليه يبقى نلم مايات على البيض. يلا ابقى نتن على البيض. ها ترسهن وارجع وياكم، بس نشوف هاي شنو هاي، بيها ماي؟ لا زين بيها ماي، فنترس بس هذني، نترس بس هذني. وهذا الماي وترسناه الهن. بس اليوم شنو اليوم؟ جايكم بخلطة حلو. يبو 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 يبو، شو تعاي، اليوم جايكم بخلطة اريد اجربها. اول شي هي مو اجربها، هي مجربة اصلا ومجربها انا من قبل حلو، بس اسويها اول شي للدجاج والنوب اسويها هنا بالعلاقة المكونات. اذا اسويها للدجاجات اليوم اخليها، وبعدين ان شاء الله من نقضي هذا الماي مالت الحمام هم اخلي لهم من عندها. وهي شنو الخلطة؟ الخلطة اول شي خل التفاح، اول شي هذا خل التفاح. ثاني شي شنو؟ ليمون. وثالث شي الثوم، ثوم وخل التفاح وليمون. حلو، هاي الخلطة اليوم راح استعملها للدجاجات. خذ لهم صورة. لا هيك ماي حلو. يلا خليني اكملها سعيف الصورة. والله هيك بس ثواني يا ولد مرخصتكم. هاي اليوم الخلطة اللي اسويها. طبعا انا معطشهن امس، بقى ماي قليل الظهر المغرب او العصر هيك تقريبا، ماي قليل، فهسه صعدت لقيته مخلص. فهسه هنا يمكن عطشانات، ما ادري ما عطشانات، بس هنا حتى لو عطشانات ما عطشانات انا راح اسوي لهن ماي واخليه هنا، هنا يشربه من عنده بعد. حلو، عندنا هنا للكبار وذن الكتاكيت اللي وياهن الاثنين، وللفروجات مالاتنا لهناك راح اسوي هم الفروجات قاضي مايهن، بس يمكن عطشانات قاضي من الظهر، فعطشانات هسه نخليهن قبل يشربن. هيجي نقدر نقول كملت الخلطة عندنا. اول شي شو نسوي؟ نحصر هذا هنا، ها للفروجات. ها عصره كلش، نسوي له هيجي نذبه، نجيب لنا شوية ثوم، هذا الثوم. ولو انا خليت ماي هواي. هيك كافي. وين هاي فص الثوم؟ نجيبه. هسه شنو بنذبله؟ شوية خل. هيك كافي. هاي شوي هيك كلش كافي. شوفوا حتى لونه تغير. نعم شو نسوي؟ نقبقه. النوب نجي لهنا، هذا نعصر. هذا هذا هم نعصره ونذبه. هذا هم، بس هسه شنو ما اعطيه اياهن هسه، لا خليه فد شوية. هذا نذبه ثوم، نجيب خل، بس مو كل الخل، نذب شوية. هيك كلش كافي، هيك كلش كافي. شو اسوي؟ انه بقبقهن واخليهن على صفحة شوية لمن يكب بالماي الثوم والليمون والهذا خل التفاح. يلا النوبة طهي يعني شوي، يعني مو بساعة طهي. هسه شو نسوي؟ نسوي لهن ريوق، خطيه جوعانات هن، نسوي لهن ريوق ونرجع. هاي كملت لهن النخاله ريوقهن. طبعا يا ولد هذين يومين ثلاثة راحوا ويا من حولين ويا الكبار، لان كلها بالتعاليق جاي تكتب لي ردهن ويا الكبار، كلها يعني الاكثرية كتبوا لي قالوا لي ردهن ويا الكبار. يلا اكلن. ظليت ما اسوي لهن هواي يا ولد، لان ما ياكلن هنا، ما ياكلن هواي. كافي، خلنا نطلع ذنيشة. بس الباب اللي طلع حلو. مثل ما قلت لكم انتم قلتوا لي لا تعطيهن هواي، ظليت ما اعطيهن هواي. نطلي المايات نوب شوية لما نكض هذا خليناه علهن. يلا ها همنا اكل. طبعا اليوم اذا اجيب لي صينية، ما دام عندنا خل التفاح ونخلي الحمامات وسبحن، بس خل تطلع شوية الشمس، لا مو شني بس سبحن بساعة طقن شمس ونشفن. وين هن الزواجل؟ خل نطيرهن شوية تونس عليهن. نطير الرمانيات وياهن نتونس عليهن، بس الزواجل ما ادري وينهن طايرات. يلا يلا طائران الرمانيات مو بحدهن. ها حتى ما اعرف اصوفر. ها خلي اطير ذني البقن على مو شنو كلهن طيران. يلا اوه هذا مقصوص، هذا من المايات صعد فوق. هذاك شوفوا من المايات، هذا صعد فوق ما هذا بس ثابتات ما يرحم. شوفوا ما شاء الله يا ولد كلهم طارن. خلني نجي منه على مود هذا. شوفوا هذا من المايات، هذا المقصوص، بس هذا طار بيهن اليوم من المايات ماشي مصعده. شوفوا دنيته بسرعة علن. هذا شوفوا البيوت يندل. لالي وين راح؟ انتهى هذا، حطه هناك. شو مصعده هذا؟ وين راح؟ ما ادري وين حاطه، والله ما ادري شو مصعده، ما ادري بيه ولي. قبل نشيت هنا انا. شنو يعني صار مجموعات، شو اربعة هنا، صفا صفا سوا صفا. شوفوا ذنيكه بينات، لا شوف ذنيك وين روحن. هذا النهم، بس هذا وين راح؟ شو مصعده فوق هذا اليوم؟ شوف هذا الارفلي بوحده. الارفلي بوحده. هذا التوى. لان الزواجل توهن جمال. وين كان هذا حاط تشيني قلمين جاي يطير. وينه؟ شوف الارفلي وين صعد. شوفوا يا ولد زين والله صعد الارفلي. وهاي الرمانيات طايرات هنا، هاي مجموعة وهاي مجموعة مطشرات هن. هذا مريض اذا يجيب له قطرة مال عين طار مبارك. هاي الصيف، صيف كله مرض. هذا القلمين. سربوت وهذا القندي. شوفهم ما شاء الله يا ولد، كلش حلوات، بس لو يصفون صفة حلوة، ما حلوات هيك مطشرات. هذا الارفلي بحده عندي، شوفوا بحده. هذا الرمانيات مطشرات والله، لو لما وحده فد شي. سربوت حاطه بروحه. استنى ابونا يبدا نشوفه، وحده ورا وحده يحطن، مجموعة ورا مجموعة يبدا يحطن. شوف ذنيك صلوات يا ولد، شوفون شلون علن. اللهم صل على محمد، ما شاء الله. هذا من ولاتي ثلاثة لو مين؟ اي هذاك التار مالي فوق، وهذا اثنين جو من ولاتي، واحد رماني وياه. ما شاء الله زين يا ولد، زين ونسن مطيارهن حلو. شوية شوية جاي يزيد مطيارن، يعني شوي شوي جاي يطولن. اول بداية بعدنا بس مطيرهن نرد نحطن. والله لو تشومه وحده يفترن فد شي حلوات، بس هيك مطشرات حتى ما جاي اعرف اصورهن. شوفوا شي يحط هنا وشي هنا. هذا هو محطاطهن، شنو صاير هاي الغرفة محطاطهن. شوفوا حطن، بس هذا المقصوص اجي لا وين راح؟ ناط ذب روحه. هذا المقصوص، هذا الارفلي حاط. هاي النثيرة والفحل، هذا الفحل. شوفوا يا ولد بدا نحط الرمانيات، بس هذن حلوات. تشوفون سوي ثلاثة مالاتي واربع رمانيات. شوفون سوي مجموعة واحدة حلوات. هذا شنو الغريب يجي مالنا مو مالنا، ما ادري والله يا ولد، مالنا ما ادري مو مالنا. طبعا هذن هم بيضهن ماشد، راح اطلعهن بس مخلفهن صغيرون. المشكلة يمكن راح انزله يا بنات الرمانيات جوا، يزقنا وكملنا ويصعد. وين هو؟ وين مخلفهن؟ شوفوا هذا المخلف مال التيادة، راح انزله جوا يا الرمانيات يزقنا. شوفوا اللي يقول بيتنجاني، شوفوا شوف صبخته بيتنجاني، بس مبين من منقاره طويل. هذا جوز راح اصعد انزله جوا. حلو. وين البيتنجانيات الرمانيات؟ هذا شوف وين صاير محطاطه هنا. بعدين طيرني بعدني. يمكن هذا من المايات، هذا جاي يصفق. يوم صعدات المايات فوق شنو عندهن؟ بس هذا مو مقصوص، ذا بروحه هنا. هسه يرجعن هنا ثابتات. هذن طيور ماشيين. شوف ذني صلوات وياهن القائد، قائد دائم عالي ما ينزل. يلا خلينا نخلي لهن الماي مالهن ما دام كلن شوي، حتى شنو شربن هذا يفيدهن، لا مرض لا دوده يخلي منشط لهن. يلا شربن شربن. وين يقولون من ورا الماي ومن ورا الماي؟ ها ما ماتن صار ايش قد؟ والله مالي غرض يا ولد من ورا الماي، بس انتم ايش اسوي لكم؟ تعلقون من يومكم. وهاي الفروجات خلنا ناخذه. شوف هذين البارحة شلت بيضاتهن، خلي الفروجات ونسولف. والله نشوف عطشانات لو لا. رجعن عطشانات مو؟ اي شوفوا عطشانات يا ولد، شربن ماي قبل شربن. هذن البارحة الارافل شلت بيضهن، اريدهن يردن بيضا من جديد. حلو، اريد اسويهن مجموعة وبيحن بالشتاء، لان هسه كلش السوق حشاكم زبالة. السوق زرقتهن جوا من عند التارة واللوت، بيضات اذا اجيب له نثية، بس ما جاي احصل له هذا اللوت، اذا اجيب له نثية. حلو، بيضات هنا فسوي زرقت جواهن شمرت بيضهن. هذا اللي رافل البيض. بس المشكلة شني؟ السوق زباله، السوق زبالة مال الحمام، زبالة زباله. من هنا للصيف يلا الوادم تبدا تشتري او يصعد سوق الحمام. قصدي للشتاء مو للصيف. فهسه كلش يعني ما قلتكم زبالة زبالة السوق، لا واحد يشتري وكذا. جماعة الجمباز او القفاصات كله يعني لا ياخذون بسعر عالي ولا شيء. فالعده طيور هسه لا يبيحن هسه. فانا مثل ما قلت لكم انا خليتهن، ما استعجلت عليهن، التور ما استعجلت عليهن، خليتهن من هنا لمن اجت قسمتهن وانباعن. بس شنو عندي الارافل بقن ما جاي يعطوني بهن سعر حلو، فانا عرضتهن ب15. حلو، نهايتهن 15، يعني ارافل باسود وباصفر وب15 وورده وحلوات، يعني سعر مناسب. بس شنو شي صيف ما حيشتري، هذين لو بالشتاء ياخذون كلها تاخذهن، بس شي شتاء صيف ما جاي ناخذن. وهذا هم خليتهن اللي ابزر منهن، هذا الزوج البسود على مودكم انتم ردتوا، وهذا الزوج البصفر جواهم بيض ما فقسن والله ما ادري. التيادي طبعا جيت اصعد بيضاتهن، جوهم بيضات عندي، جيت اصعد بيضاتهن جوا الزواجل. تياد اللي عندي جوا جاي اصعد بيضاتهن جوا الزواجل، هذين خو ما شدن قش قلت انا لمن يكبر بينهن. فعند تيادي اصعد بيضاتهن هنا، شو رحت للتيادي لقيتهن مفقسات. فما ادري، كتبوا لي بالتعليق هاي اذا اشيل بيضاته واحط مخلف خو ما تكتله، فكتبوا لي بالتعليق اذا مجربين هاي التجربة او اذا سامعين بيها او شيء، واذا عندكم خبره عنها فاكتبوا لي بالتعاليق. فهذا صعد المخاليف، المخلف هو مخلف واحد هالمرة بيضا، ما ليش الطيور جاي تبيض بيضة واحدة، ما شنو المشكلة. فشوفوا هسه هذن زين كظن هاي الحلة الرافل البصفر احسن من القاع، خي كظن هاي الحلات حتى هذني، بس هذني ما ازرق، ما عندي شيء ازرق، لو عندي كان زرقت. هي كظن حلات احسن من القاع. بس انا ايش راح اسوي لهن ما دام عندي هذا مالنا القائد، هذا شنو عبالي غريب باقي يطير واحد. ما دام عندنا خل التفاح فايش راح اسوي؟ ما دام عندنا خل التفاح راح اجيب صينية واخليها هنا واخليهن يسبحن، نزل الطيور وسبحن. هذني بعد جاي يطيرن زين عمي والله. يلا كلين رمانيات، كلين رمانيات، هذن اربعتهن. فخلوا اجيب لهن صينية ونخلي لهن خل حتى يسبحن ما دام طلعت الشمس. ماكو مستعجلات بس يردن يسبحن. يا بطلنا مجال. شوفوا انا ساده دوخني والله دوخني، غير يطلنا مجال. صار لي هواي ما سابحات هن. هذا كلش كافي عليهن شوي. كلش كافي هذا. يلا هسه تعال نسبحن بيتشن وما سبحن. يلا تعال. هذا طبعا اجى التار بس حط هنا قريب، يعني شوف التور قدامه، يمكن هسه حط، يمكن هسه هنا حط. يلا تعال نسبحن. يلا نزلن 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 نزلن. وين الزواج راحن؟ زواج كل ساعة طارن. بس خلي اشوف لكم هذا قبال وما ادري. ها البيتنجان شوف وين حاط. هذا حاط هسه يجي يشوف خواته ويرجع. يلا سبحة ما دام طلعت الشمس. نطيها لانها ما يردين سبحة، بس ما يطلعهن، بس طلعهن تخرب الوضعية علي. اللوت راح حتى ما سبح. الزواج الهم بس التور ولا راف المتعودات يسبحن. تعالوا لك تعال سباح ما دام خليت خل على مود شني اجسامهن تتنظف، الريش مالهن ينظف، خابيهن دود يطيح. مفيد الخل كلش مفيد. ما شبيهن الماي مو بيه خل، ما شنو جاي يسويهن. ما متعودات ترى، يمكن لو مرة لو مرتين مخليهن خلانه. اجت اجت، شوف شوف ذيك الارفلية شلون اجت، اجت النثية. طار من زواجي، شوفوا ذاك طار. قاضيات هي طيرن منا وحطن هنا، ياخذينهن داير دايرين وردن حطن. شوف يردن يسبحن، بس شني ما مخل ما ادري بيه. اي تعالن تعالن، نزلن نزلن سبحن يلا. الخل ما ادري ايش بيه، والله ما ادري ايش بيه، بس اول مرة تصير هيك عندي، يعني من اخليه ينخل هيك يسبحن وما ادري ايش بيهن. خاف خليت لهن هواي، ما ادري والله، ما جاي يطب عيونهن، ما شنو الوجبة. يلا يا ولد، لهنا وصلنا وياكم لنهاية الفيديو. الواصل لحد هنا لا ينسى، اذا ما حاط like يحط لنا like، والواصل لحد هنا وما مشترك بالقناة خليه يشترك بالقناة. ما باقي لنا شيء 55K، خلينا ندخل لها بأسرع وقت، وان شاء الله النوب نحول على 60K. نشوفكم فيديو ثاني و goodbye.